فيري سبيشال جيست. شخص تعرفت عليه مش من كتير زمان، هيدي السنه، بس كاني بعرفه من 20 سنه. بنحكي زيت اللغه، بنفكر زيت الشيء، وبعتقد بيجمعنا شغله كتير اساسيه هي حبنا لبنان. بس مش اكتر، مش بس هالقد، واكتر بكتير من هيك. هذا الزلمه اللي اخذ الفول، رح نقول من البلاد العربيه لاكثر من 70 بلد، بكل فخر لبناني، بكل فخر من طرابلس. فؤاد قصته كيف بلش، وين صار، شو عمل، واليوم البراند يلي بعتقد ما بعتقد حدا بالعالم ما بيعرفها. فيري فيمس براند، موجوده على اغلبيه السوبر ماركت شيلفز، مش تحت بس على العالي، وبتخلينا نتذكر ارضنا، بلدنا، اولادنا، عائلتنا، خاصه ساعه ما نكون من برات لبنان. وساعه حدا عم يقول ياكل شيء سريع، خلصنا ايام الدليفري، وخلصنا ايام بنطلب برجر او نطلب بيتزا او شيء نون هيلثي. فينا نفوت دغري نحن على الخزانه، نفتح علبه بثلاث دقائق بتكون جاهزه، وبناكل لقمه كثير طيبه، كثير مهمه، كثير فيها غذاء. طيب without spoiling the interview، خلينا نبلش واعرفكم على صديق فؤاد. ريدي؟ يلا. هلو اهلا. انا ماكسي ومبسوط فيك، ماكسي ومحمس على هذا الموضوع. وقبل ما بلش خليني اقول لكم انه فؤاد فلو اول ذا واي، اجى اول ذا واي من سان فرانسيسكو، من ال اي، من كاليفورنيا لهون تنلتقى، تنتعرف على بعضنا. وبكره في عنا سربرايزز بعد اكثر، لانه هيدي العلبه المهمه اللي شايفينها هون رح نفوت على المعمل، رح تشوف كيف تنعمل، رح تشوفوا كيف من فوله لعلبه بتفوت لعندكم على البيت، بتسافر على اكثر من 70 بلد بالعالم، وبتضلها تتاكل كأنها فريش. وعندهم شغله كثير مهمه، خلطه لبنانيه وعلم لبنان. اي لاف ذس. فؤاد، خلينا نبلش بهيك سمول انتروداكشن عن ليش فول، قبل ما ارجع اسال عنك. ليش فول؟ ليش مش حمص؟ ليه مش وات ايفر؟ ليه فول؟ اول شيء اهلا وسهلا فيك، وانا يعني لي شرف كبير اتعرف عليك وعلى العائله، ودائما انت يعني ملك الاكل اللبناني. سو ثانك يو فيري ماتش. الفول، انا لما تخرجت من الجامعه بالمواد الغذائيه كنت اشتغل بشركه نبيع مصانع للفول، ومصانع لكل الانواع. الواحد بده مصنع عصير، مصنع بندوره، اللي بدك اياه نعمل لك مصنع. سو كنا نبيع مصانع كثير للفول. سو لما بدات الشركه من 40 سنه، واحدة من الأشياء لما بدنا ندخل على السوق العربي بدي لازم أعمل شيء جديد وغريب شوي. قلنا بنعمل فول أمريكي، وحبة نظيفة وحبة كويسة، لأنه أكثرية الفول بيجي كان من الصين أو من محلات تانية من بلاد تانية، وما كان الكواليتي 100%. بدأنا الرحلة بالفول الأمريكي، حبة نظيفة حبة كويسة، وبعدين بنفس الوقت ما عملنا السعر غالي كتير. يعني إذا كان مثلا السعر بالصندوق $24 فرق، الزبون بيتحملها، ما في مشكلة. بدأنا هيك، وبدأت قصة الفول بدل الحمص. اكسلنت. عندي كثير اسئله، خلينا نبلش. فؤاد العبد مين؟ فؤاد العبد ايمتى انفل من لبنان، وكيف برم العالم، برم الدنيا، وبعده كل ما واحد يقول له لبنان بدمع عيونه وقلبه بدق. فؤاد مين؟ فؤاد ياسر العبد من طرابلس. تركت من 50 سنة تروح على أمريكا تخلص الهاي سكول، لأن محسوبك سقط بالبكالوريا. اوكي. ما زبطت معنا. الأوبشن كان يا ننزل عند محل الوالد سوق البزركان، يا إما نروح على أمريكا خلص الهاي سكول ونبدأ جامعة ونخلص. الحمد لله مشي الحال. الوالد قبل، ما كان بده يبعثنا، لأن قال لك بتروح على أمريكا خلص راحت علينا. بس كان إن الحمد لله اللي قالنا اوكي، وقال لي ان شاء الله الله يوفقك وروح، والحمد لله. يعني حدا ما نجح او سقط اخر سنه، يمكن كان ضايع وبيركض بالاسواق القديمه بطرابلس، وصل على امريكا وعمل قصه نجاح بيفتخر فيها لبنان. ويمكن اليوم اللبنانيين ما بيعرفوا انه شخص لبناني قدر يوصل هالقد. يعني الحمد لله. انا طلعت في بيل جيت، كنت عم اقرا قديما، يعني not too long ago. بيل جيت قال لك انا سقطت بالامتحان، بس صاحبي نجح بالامتحان. صاحبي عم يشتغل عندي بالشركه، وانا صاحب الشركه. عجيب. اوكي، الفول، خلينا نبلش بالفول. انا استحليت صحن فول بدي اعمله بالبيت. تحول من هاي لشيء طيب وبيتاكل قديش بده وقت؟ بدها حوالي 18 ساعه. 18 hours. 18 ساعه. 18 ساعه. برمنا عند ابو شادي، برمنا عند السوسي، برمنا عند كثير عالم ببيروت، برمنا بطرابلس. بتعرفوا يعني واحد بيروح على طرابلس وما بياكل فول متراع على روما وشوف البابا، يعني هالقد. وكل العالم بتقول هيدي الشغله، هيدي الفوله بدها كثير وقت. هيدا قديش بدها وقت بتصير جاهزه؟
هيدي بدها كمان شي 18 ساعه. وبعدين بالاكل 3 دقائق. بعدين 5 دقائق. 5 دقائق. سو بدل 18 ساعه ايه انا ب5 دقائق فيني اكون جاهز. 100%. هيدي الفكره الاساسيه وبلشت هيك. عارفين كيف بلشت؟ ومن بعتقد اول واحد هو العاده، هي العاديه. ايوه And then فول طور. العادي. ايه فول أوكي. العادي. كيف بلشت القصه وكيف هول صاروا جوة علبه؟ نحن اول ما بدانا بالفول قلنا بنبدا بالفول العادي، بس بعدين اكتشفنا انه كل بلد بالبلاد العربيه بياكلوه بطريقتهم الخاصه، ولحديت هلا الفول بيتاكل بحوالي شي 80 دوله حول العالم، بس كل دوله وكل يعني بلد عندهم their own way بيطبخوها الطريقه تبعيتهم. لذلك بدانا نحن انه طب مين بياكل اكثر شيء بياكل فول؟ بياكلوا الفول المصريين، بياكلوا بالكمون وطريقتهم وبيحطوا سبايسز تبعهم، سو عملنا فول مصري. وبعدين شفنا اللبنانيين، واحد بتذكر اخذني على بيته بلبنان قال لي خليني اورجيك كيف نحن بناكل الفول ببيروت. ورجاني كوب بتحط شويه توم وشويه خل وشويه سالت وبيبر، وبيمشي الحال بتطبقهم، وبتحط زيت زيتون كتير من الكوره، وبعدين بصير عندك فول. السعودي كمان بياكلها بطريقته الخاصه، بيحط بندوره، بيحط توماتو بيست. والمصري كمان عنده عده طرق يعني. لذلك هلا برجيك بعدين او بنحكي بعدين كيف ببلاد العالم بياكلوا فول، وكل واحد على طريقته الخاصه. بدأنا الفول نحن حقيقة بدنا نعمل شيء جديد وشيء حلو وشيء نظيف. كنا من أول الشركات، ولحديت هلا لما بتروح على أمريكا بتروح على السوبر ماركت لما بدك تشتري كل أنواع البينز ما في مثلا ايزي اوبن. اوكي هيدا نحن بنعملها هذه ستاندرد. الشغله الثانيه عملنا كله بورسلين ابيض جوا. بدنا شيء نظيف، ما بحب انا اعطي زبون فيري هاي كواليتي. بدنا هاي كواليتي، لان ما فيك يعني الزبون لازم تعطيه حقه وبحبوحه. ويمكن الناس ما بتعرف، يمكن الناس بتفكر انه هي كان من برا مثل ما بتغيرس، وكل هالتفاصيل الناس ما بتفوت فيها. إيه لا نحن الحمد لله بدنا شيء للزبون متعودين من قديم، ما نعطي للزبون الا 100%. هلا طورنا صار عندنا فوق ال 20 خلطه تقريبا من كل تقريبا. عم نشوف نصهم هون، عم نشوف نصهم إيه لا بس هدول يعني نص اللي عندنا اكثر بكثير، عندنا اكثر بكثير كمان. بس هي الفول شغله كبيره كثير. الفول حقيقه مثل ما بتقول قصه كبيره وعمرها يعني حبت يعني شتله الفول تنعد من اقدم شتلات بالعالم، وشتله قويه وعمرها فوق 8000 سنه. شغله قديمه كثير وإلها يعني حق. فينا نقول انه مؤخرا the last probably decade or last 50 years صارت ترند. هلا في بلاد كثير عم ياكلوا لحمه اقل. اوكي بتشوفوا عم ياكلوا اكثر واكثر بينز وهالاشياء هيدي. فيك تقول ايه في ترند هلا حاليا، خصوصا نحن هلا عملناها ريدي تو ايت، يعني سهله. بدك عندنا خلطه لبنانيه ما بدك شيء، بس تفتحها تحطها، تحط شويه زيت وخلصت. اقدم بين صار لها تقريبا 8000 سنه. شو اهميتها اليوم؟ ليش اكتشفها الانسان؟ وكيف فينا نركز عليها؟ وكيف فينا خاصه يمكن باوضاع معينه الناس مش قادره بقى تاكل لحمه قد ما بتقدر؟ هل الفول بيقوم ب 80% of the need بروتين؟ ايه طبعا. خليني بس اقول لك كان شويه سم باك جراوند اكثر على الفول. لقوا الفول بالاهرامات تبع مصر، لان لما كانوا يتوفوا الملوك والكبار فيهم يدفنوهم ويدفنوا معهم شويه فول. هن الفينيقيه باعون اياهم والله هيك بتقول ايش؟ just saying. لاقوهم حتى لما تعرف كانوا الاعتقاد تبعهم انه لما يعيشوا مره ثانيه يكون الفول جاهز معهم. هذا واحده. بعدين من شي 2000 سنه تقريبا بسيسيلي صار في مجاعه كثير قويه وما نزل المطر ابدا. اوكي كانوا يصلوا كثير لسين جوزيف، وصلوا حتى نزل الشتاء. لما نزل الشتاء اول نبته طلعت ايش؟ الفول. لذلك هلا عندنا بشهر 3 19
سانت جوزيف داي، والايطاليين بيروحوا بيصلوا بتشكروا ربهم، وبعدين بيجوا بياكلوا فول بعد الظهر وبالليل. بيعملوا اطباق فول بتجنن الايطاليين، لانه بيطبخوها بالسباكيتي، بيطبخوها بالنوكي، بيطبخوها بالبيتزا، بيطبخوها بكل شيء. قليل ما نسمع صار الواحد بيقول ايطاليان كوزين، قليل ما نسمع بالفول. بس بياكلوا ايش؟ فول اخضر. اخضر. اوكي، نحن بناكل فول يابس، عندنا different way of doing it. وبعدين صارت عندهم من وقتها، صار عندهم بليف انه هيدي نبته او حبه مش بتقول فيها بركه. اوكي، واذا واحد اعطاك حبه فول، وانا هلا اعطيك حبه فول وحطيتها بالجزان عندك، دائما حيكون معك مصاري. اوكي، لا وبعدين حاعطيك هدول كلهم. حاعطيك هالايام لبنان. حاعطيك هدول كلهم اذا دائما، اذا هيدي دلت عندك بالبارت اوف ذا موني، دائما بيكون عندك بيت فل اوف فود برودكت. بيوتيفول. اوكي، هلا بتتذكر، انا بتذكر ايام يعني لما كنت صغير ويدرسوا انه بمصر كانوا يعطوا هدايا كثير للنيل، للاله تبعهم، حتى ايش النيل يفور ويعطيهم حياه ويعطيهم زراعه و things like this. So كانوا اصحابنا يزتوا جرات 11998 جره يزتوهم بالنهر، حتى ايش الاله تبعهم ينبسط ويطوف النهر ويطلع الزراعه عندهم احسن واحسن. طلعت الزراعه، طلعت مع الفول. هل قد الفول مهم؟ الفول مهم جدا جدا يعني للحياه. اوكي، ما فيني اقول لك قديش الفول يعني غني بالفيتامينات. اوكي، يعني ما في فيتامين بي وبي 6 وكي والمينرالز الكبر والمغنيسيوم، كل هالاشياء فل بهالفول. هلا الشغله الحلوه انه في شيء بقلب الفول، ماده مهمه جدا لينمى البيبي لما بيكون عم ينضج. اوكي، في ماده اسمها فولات، FOLATE. اوكي، هاي الماده مهمه جدا مشان البرين يصير فل والعمود الفقري يتكون 100%. اوكي، لذلك وفي دراسات كتير عن الفول. اوكي، بكل جامعات العالم في دراسات كتير. هلا الخلاصه تبع الفول انه اذا بدك طفل سليم كول فول، بدك ذاكره قويه وما يطلع لك الزهايمر كول فول. حلو. بدك قلب قوي كول فول. واو. بدك عضلات قويه كول فول. بدك ما يصير معك باركنسون كول فول. يعني ما في عندك اشياء، يعني في اشياء كثيره. هلا كمان عندها اشياء انه المود بيبسطك لما تاكل الفول. اولك بتشيك مضل عم بضحك هيك الهيئه بعتقد هي 100%. انا معك 100%. وبعدين اهم شيء حقيقه بيخلي الدم نورمال، خصوصا انا المدام مع سكري. سو اتليست مرتين بالاسبوع بنفتح علبه فول وشويه فجل، بصله. اوكي، بصلة قولها يو كان سي ات. ورغيف خبز بشرفي، بدل الدم تبعها ليفل. هيدي بيرسونال اكسبيرينس انت بالبيت. طبعا انا بالبيت. ومرتك منا لبنانيه، منا لبنانيه على الفول. لا واليوم بتاكل فول ومقتنعه مينيموم مرتين بالاسبوع. اوكي، طب في سؤالك صغير بس هلا رح يبين اوبسوليت، يعني انك بعتقد جاوبتنا على الموضوع. بس ليش العالم اكثر رايحوا بالحمص؟ ليش الانترناشونال ترند از حمص؟ العالم كلها بتحكي بالحمص، بنتخانق بين بلدان على الحمص، والفول يمكن هيك متروك على جنب. واي هلا متروك على جنب؟ بس خليني اخلص لك وحده. important point. very important okay. point. هيدي important point مهمه جدا. بافريقيا اوكي عندهم ملاريا. لما بتاكل فول الملاريا ما بتجيك فول، ما بيجيك ملاريا اذا اكل فول. اوكي سو في دواء، في شيء بالفول اللي they fight الملاريا. اوكي، هلا
اذا اجى له واحد ملاريا شو بياخذ دواء؟ في دواء اسمه هيدروكلوروكوين. اوكي، اللي هو عم بياخذوه للكوفيد. شفت علي؟ هلا اذا انا عملت جوجل هلا امبارح تشوف شو اخر الاخبار، مصر عندها 100 مليون صح، زلمه، مزبوط، عندهم 100,000 حاله كورونا، بياكلوا فول كل يوم. كل يوم. بامريكا عندنا 300 مليون، عندنا 8 مليون. يعني اذا قلت مصر عندها 300 مليون مثل امريكا، يعني معناتها عندهم 300 مليون. So the message is 300,000. eat more food. هيدا eat more food. إيه، يعني إيه. اليوم عائلة بالبيت إيه. بياكلوا فول قبل ما يسافروا، بياكلوا فول قبل ما يجيبوا اولاد، بياكلوا فول اذا صار معهم سكري، بياكلوا فول. سو لازم واحد ياكل فول دائما. ببرمتي بلبنان ما جاوبت على الحمص، كثير عم تكتر اسئله. الفرق بين الحمص، برجع اسالك السؤال اللي بعده. يلا اوكي، الفرق بين بس الحمص حمصك والفول شوي. ايه. في اكثر من 220 شخص عم بيحضرونا هلا لايف. اهلا وسهلا. اكثر بكثير كثير كثير. I was not expecting at all، خاصه بكلمه انترفيو، خاصه انه ما عم باكل منقوشه ولا عم باكل لبنه. سوري اكلناهم على بكره. فيري اكسايتد نقدر نعرف العالم عن هالشيء العظيم يلي بنبرم ستريت فود، يلي بننزل على طرابلس، على صيدا، مصر، بحيالله بلد. الفول له اهميه عظيمه، ودائما بحضروا كل الفيديوهات. وهلا في سربرايز لكم، في فيديو رح ينحط دغري من بعد قعدتنا، بيست اوف فول، 10 minute اوف فول جيرني ان لبنان. والكل بيجي بخبر انه قديش بياخذ وقت، قديش بياخذ شغل، قديش طعمته طيبه، قديش بيعطي مناعه، قديش بيعطي قوه. والفول بياكلوه كانوا على بكره، ومن على بكره يمكن 12 ساعه بالنهار واحد ما بيجوع ابدا. وهيك. وفي كمان حدا في المحبين والاصحاب حتى عم بيعملوا هلا لايف ترانسليشن انتو انجلش لكل العالم يلي منهم عم بيفهموا عربي، يقدروا يكونوا عم بيقرا. هدى ثانك يو، ميرسي للكل. لكن فول او حمص؟ هذا سؤال كويس، سؤال حلو كتير. الفول عمره 8000 سنه، الحمص اصغر شوي، عمره 7500 سنه، يعني 500 سنه اقل من عمر الفول. أوكي. الفول اللي بيتاكل بحوالي 80 دولة حول العالم عندهم تراديشن تبعهم. المصري حياكلوا مصري، واللبناني حياكلوا على طريقته، وهلا بنقول لك كيف بيتاكل الفول حول العالم. الحمص انا بقول لك طلع ذكي اكثر شوي، راح تزوج طحينه، صار اسمه ايش؟ حمص بطحينه. حمص بطحينه. وبعدين بلش هيك يعمل اشياء unexpected دق الباب. ايه وبدا يزين حوله شوي. صار يعني مخلوطه بالبندوره، مخلوطه بالارتشوك، مخلوطه يعني فينا نقول انه لونه افتح، يمكن سكسي اكثر. الناس بتخاف من اللون الغامق. لا مش قصه هيك. وبعدين لا، هو الحمص حقيقه بيمشي مع التشيكن، مع الجاز، بيمشي مع اللحمه، بيمشي مع اي شيء. اوكي. الحمص هيك طريقته، يعني هذا الطعمه تبعته حلوه. هلا نحن كنا من اول الجامعات اللي عملنا فول بعده نكهات. اوكي. وكل هالنكهات طلعناها على بعتناها على سبيس ستيشن. نو واي. ايه، كاليفورنيا جاردن طلع على القمر. طلع على القمر. او ماي جاد. بس بعد القمر على سبيس ستيشن. اوكي. كاليفورنيا جاردن يلي مخترع تبعه لبناني طلع على السبيس ستيشن. ايه. كل مره كان عندهم 10 سنين. فيري براود. لكل عندهم عملنا لهم علبه خاصه، هلا برجيك اياها بالاخر، وطلعناها لفوق. لذلك انا حضرت لك الانترفيو مع دكتور بلال تبع الدنون. هذا كنا نحن دائما عشنا هنيك. انت كنت تروح عند بيو؟ كان نروح عند بيو الله يرحمه، لانه قريب لبيي. نروح دائما ناكل عنده فته بتجنن، وعنده فول طيب. كنا دائما ناكل عنده فول وفته. وانا هلا مبسوط كتير انه فتح محل جديد، وهو بعرف دكتور بيعلم الجامعه، بس بينزل على المحل مرتين بالاسبوع. ان شاء الله اول ما نجي على لبنان لازم نروح نعمل له زياره، وبركي بيعزمنا على طبخة فول أو شوية. very excited. هلأ الحمص صار حقيقة من أهم الأكلات بالعالم، لأن هلأ مثلا بس بأمريكا في عندك فوق ال $1 billion industry. $1 billion industry، يعني بلبنان بيجوز نبيع 20 مليون.
هلا هونيك $1 بليون، وعندك بجوز بينباع، انا بقول لك مينيموم 120 150 دوله حول العالم. عم نحكي عن حمص حمص بس. حمص بكل انواعه اساسا وكل فوتوه الفليفرز. ستار شيف، الهاي اند ريستورنتس. حمص صار وين ما كان وبلش يتغير الاسم، يعني قبل كانوا يقولوا تشيك بيز، هلا صاروا يستعملوا كلمه حمص. يعني the word حمص has taken it. انا امبارح كنت اول امبارح رحت على محل قدم لنا حمص بزعتر مخلوط مع بعض، فيري نايس. وقبل ما جيت شفت حمص بامريكا بالشوكولاته عم يستعملوه على حمص كسبريد، يعني بدال النوتيلا. ضايقوا بدال النوتيلا. نرجع الفول. ساعة الواحد بيقول طرابلس بيقول فول. ليش انتوا ربيتوا هيك يعني الفول؟ بس تخبركم هيك اسمه قبل ما يجاوبنا، اسمه فونتينج. بتعرفوا الدليفري، بتعرفوا يعني في العالم اللي بتعمل دليفريز وهيك. بطرابلس واحد بيعمل دليفري على الصينيه، يعني معروفين الشبيبه تحت انه واحد بيكون قاعد بمحله، ان كان عنده محل فضه ذهب او اللي هو، فبيطلب دليفري حمص فول. شو بيجي الشاب على الصينيه بصحن فول، ما بيستعملوا بلاستيك، بيروح بيجيبها وبيجي لعنده. اول ما يخلص مثل بالاوتيل الروم سيرفيس بيحطها على الارض، زيت الشاب بعد بساعتين بيجي بيلمها وبيرجع بيروح بيها. فالفول قصه كتير كبيره. الفول ستريت فود، الفول خلينا نقول فول وحمص. الفول شغله سريعه، اكل بتاكل كتير بسرعه، حقه كان 1000 او 2000 ليره او 3000 ليره، شيء كتير رخيص. بشبع، بيعبي البطن. وخليني اعطيك نظريه بعدين بنرجع بنناقش فيها عن بعد شوي. انسوا انه انا ما بقدر اكل فول وحمص بصل وثوم، بس فيني اقول لكم انه ساعه باكل صحن فول على بكره ما بتضايق كل النهار وما بحس شيء كل النهار. بعتقد يلي بيتقل على المعده وبيخليك تحس انه مش قادر اتحرك كل النهار ان التومات بقلبهم. بنرجع نحكي عن الموضوع بعد شوي. ليش طرابلس والفول؟ فيني اقول لك صاروا 300 شخص عم يحضرونا. ليش طرابلس والفول؟ انا بعتقد يعني عندنا من زمان الفول مهم لنا. فول وحمص وفته، هدول الاشياء الثلاثه، وفلافل، اوكي، كتير مهمين لنا، وصار من زمان يعني من مئات السنين بجوز اسم من الكالتشر تبعنا. وبنحب الفول، وخصوصا يعني دائما بناكل فول، يعني مش مثلا مثل بعض الايام انتم جماعه بيروت بتاكلوا بس نهار الاحد بالفاكيشن. نحن بناكل كل يوم الفول. بنحبه خيي، صحي وكويس ورخيص. طيب شو بدك اكثر من خبرني سمول سوفينير اوف يور تشايلد هود، شيء صغير مهضوم صار بطفولتك. انت وصحن الفول، انت وصحن الحمص، انت وهالترويقه، انتوا عم تركضوا مع اولاد بين هالشوارع. كنت واحد بيخلق بحب الفول وحمص. انا يعني بعتقد واحد بصير يحب على كبر، يمكن نحن بتربيتنا. خبرني شوي انت وصغير. لك نحن كنت لما كنت صغير وكنت انزل عند الوالد على سوق البزركان، والدنون كان مو بعيد عنا. لما ما كنت انزل، يعني كان مثلا الوالده تبعتني، اذا كنت انا بالبيت تبعتني على السوق وانزل معي. هيدا بيحملوها دي شو بيسموها 4 لايرز سله في مش معموله من الومنيوم. اوكي. وبتحط تحت بتحط السخن وفوق بتحط منك شايفها. لا بدنا نجيب لك وحده. الحاصل في حدا عم بيقول لي تروبلس مش طرابلس. اوكي اجري. anyway لما ما كنت مثلا نزل هالسطليه بسموها سطليه بعتقد. اوكي. وما كنت حابب يعني انزل بالسوق هيك وما يجلك. لما يكون يبعثني الوالد انه روح جيب لي صحن فول، كنت انبسط كتير. روح لعند دنون جيب له صحن فول ويجي ورخيص، يعني فيري نايس. من زمان كانوا يعملوها كمان بالزيت الصحن اللي احنا بنستعمله اليوم. والله ما بتذكر، تكون صادق معك. طب شي نهار انت وصغير قررت وعرفت انه بكره اكبر بدي ابيع فول وحمص؟ لا، يعني انا لاقول لك لما درست، انا لما رحت على امريكا بدي ادرس هندسه طيران، لانه كنت احب الطيارات كتير. كنت انزل على بيروت وانزل على المطار وشوف الطيارات كيف نازله وكيف طالعه. بتعرف كانت تيجي مره بالساعه طياره الميدل ايست. بس المات صار صعب كتير. ما قال لي خالي، قال لي روح ادرس مواد غذائيه، هذا اتس جود. لما بدات ما كنت اعرف اطبخ يعني بطاطا ابدا. لما جيت على امريكا بتعرف نحن ما كنا ما بنشتغل بالمطبخ يعني.
بس تعلمنا شوي تعلمنا، يعني الحياه بتعلمك انه طيب تعمل كل شيء. رح نعمل كايند اوف، رح نعمل مثل هيك مباراة صغيرة انا وياك. إيه. انا رح اخبر الناس اذا حدا عنده فول عادي كيف بيعملهم بالبيت، اوكي. وانت رح تخبرهم بالعلب اللي عم نشوفهم كلنا حوالينا ايها افضل وحده لإلك وكيف تتحضر وشو هي الخلطه تبعها. اذا حدا بده ياخذ فول عادي مثل ما هو، اجمالا في فول بيجيبوه من استراليا نوعيته كتير منيحه، في فول انجليزي نوعيته كتير منيحه، وهول الفولات لازم يكونوا حبه كبيره، لونهم مزبوط، يكونوا شوي براون مع هيدا الزيح الاسود اللي بقلبهم. الفول بده على القليله نقع 12 ساعه على القليله، اذا ما نقع، اذا ما شرب مي، اذا ما ارتاح عم بتضيعوا وقتكم. من بعدها لازم ينحط على نار كتير خفيفه. في ناس بتستعجل بتحطوا نار كتير قويه وبتحطوا الفول ما بيستوي، بيستوي من برا، من جوا بضل كتير قاسي. ومشكلته انه قشرته اذا ما عرفتوا تذوبوها، اذا ما عرفتوا تطروها، القشره تبع الفول منه طيب. في ناس بتقول انه ما حبيت الفول قشرته كتير قاسي قالت بين سنين، بتكونوا ما عم تعرفوا تطبخوه. فالشطاره والقوه تبعها انه تنحط على نار كتير خفيفه وتنترك 10 ساعات 11 ساعه 12 ساعه يلي هي، وما بدها ابدا زياده، ما بدها بيكربونات او يلي هي، ما بدها شيء كربونات بسموه بالعربي، مثل ما هو الفول خالص. وبعدين بنحط اول ما ينطبخ لك 12 ساعه نقع، 12 مينيموم ساعات طبخ. في ناس بتحطه بالبريستو لمده ساعه، فاين اكيد بنحط بالبريستو لمده ساعه، بس لدرجه بينطبخ بسرعه انه القشره رح تضلها كتير سميكه. من بعد ما ينطبخ 12 ساعة بينحط بقلب الصحن الفول. في ناس بتاكل فول مثل ما هو وما بتعرف انه الفول ممنوع يتاكل اذا ما انطحن شوي، مش انمعس ما فتحت. هي بالاخر مثل الليمونه بتاكلوها هي مسكره، لازم تفتحوها تجوا تفقع كل الاروماز وكل الفليفرز اللي بقلبه. فبتاخذوا مدقه الثوم وبتغنجوها تغنيج شوي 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 لحديت ما بس هيك تاخد على بعضها، تعشى على بعضها، ممنوع تنمعس، ممنوع منا حمص. اول ما كل هالشي يصير شويه حامض اذا بدكم، زيت زيتون كتير، رشه ملح، في ناس بتحط له شويه حر اذا بدهم، تخلطون كلهم مع بعضهم and that's it. اكيد التومات I'm sorry بس انا بلا توم all the way. فهيدي طريقه الفول اذا بدكم، الطريقه التقليديه القديمه. قلت شي غلط؟ 100%. هلا انت قلت انه القشره بمصر عندهم مشان يطعموا البيبيز بيعملوها من عدا القشره، ونحن هلا عندنا فول مقشور لبناني من عدا قشره. وهذا يعني 100% ساعتها اذا عندك اي حساسيه مشان القشره او بدك تهضم بسهل تاكل فول من عدا قشره. اوكي. وبعدين بكل بلد عاملين لهم، يعني حتى السعودي حتى المصري عندنا فول من عدا قشره، وعندنا فول كمان مطحون. يعني Great. نفس هذا الفول بناخذه بنطحنه بيصير مثل البيبي فود تقريبا. لكن فيري جود. لكن انا خبرتك طريقتي. خبرني انت ايها افضل وحده لإلك، وكم دقيقه بدها. انا بدها 24 ساعه معي، كم دقيقه بدها وايها انت بتفضلها، وكل وحده اذا بدك بعدين شو الادد فاليو فليفر او انا عندي اثنين اكون صادق معك. عندي خلطه اللبنانيه اوكي، وعندي خلطه السعوديه. هيدي خلطه السعوديه از فيري نايس. هالاثنين هدول لإلي بجننوا. وكنت انا ضوء امريكان كتير الخلطه السعوديه، ونحط معها رز، يعني نحط صحن رز ونحط الفول فوقها بتطلع بتجنن. يعني كان عم تاكل فاصوليا كتير عجبوهم. اوكي سو هدول التنتين لإلي. هلا في عندنا نحن فوق 20 خلطه. في ناس عم تسأل بلبنان كم خلطة عنا؟ شو من اللي أعرفوه عنا لبنان؟ بعتقد عنا ما أكثر من 5-6 خلطات بس. عنا خلطة بس المصرية، وخلطة الفلسطينية بعتقد، وخلطة اللبنانية طبعا، وبس هدول. ما عندنا خلطات يعني كبيرة. يعني عم بطلع طبعا العادي، وعندنا السادة مهروس مع صلصة مع طحينة. إيه. البيلد لبناني، يعني اللبناني المقشر، اللبناني العادي، في منهم فيهم توم، في منهم ما فيهم توم، في منهم مخلوطين مع اشياء، مع نعناع وغيره. لكن انا بدي 24 ساعه. انت قديش بدها وقت تفتحها وتاكلها؟ اقل من 5 دقائق بس تفتحها تعملها. بتغليها، تحط لها زيت زيتون. هيك بلشت القصه بال 1980. ايوه كنت انت برات لبنان، اشتقت للحرب، ما فيك ترجع على لبنان، اشتقت لطرابلس، اشتقت للقمه، وقررت انه I want to conquer the world. كيف ماشي. بلشت قصه فؤاد؟ ماشي. لما بدأنا الشركة كاليفورنيا جاردن من حوالي 40 سنة،
ومن اوائل الايتم اللي عملناها هو الفول العادي بكاليفورنيا. بدانا اول شحنه بعثناها للسعوديه كونتينر، بعدين مشي الحال، بعدين صار 2 كونتينر، بعدين صار 5 كونتينر، بعدين صار 100 كونتينر، بعدين صار 200 كونتينر، بعدين وصلنا ل 1000 كونتينر. وصلنا ساعتها لمرحله انه لازم نعمل مصنع بالمنطقه. درسنا وين احسن محل نعمل فيه مصنع، طلع دبي احسن محلات نقدر نعمل فيه مصنع، لان عندهم الفاسيلتيز كلها موجوده من ناحيه الشحن ومن ناحيه التسهيل المعاملات. من على هلا بقول لك يعني كيف معاملتنا كانت معهم. الحمد لله كانت very nice experience. صرنا 30 سنه نحن عندنا كوبريشن نحن وشركه الكويت فودز، وكلياتهم الحمد لله من فوق، من التشيرمان سيد محمد العبار لسيد فيصل لسيد كسري لسيد عمر هلا هو السي او تبعنا تبع المجموعه، كلياتهم وجوهر كلياتهم بيشتغلوا يعني. وطبعا معنا شي حوالي 300 شخص بيشتغلوا من قلبهم كلهم. المعمل الاساسي اليوم، المعمل نمبر 1 معمل هو هون بدبي، هو بدبي يلي رح تشوفه بكره ان شاء الله. والثاني بمصر، والثاني واحد بمصر. كل هالخلطات بتشوفها معموله بالمصنعين بمصر وبالامارات. جريت رح نفرجيهم هول كلهم سوا، نفرجيهم الكنز الموجودين. بس بعد ما خلصنا عندي بعد كتير اسئله. لا بعدنا اول طريق بدنا نقول لك كيف بياكلوا فول حول العالم. كيف بياكلوا فول حول العالم؟ عظيم. كيف بياكلوا فول حول العالم؟ اوكي، هيدا اول شيء بتعرف بنزرع حوالي 5000 طن بالعالم بيطلع من محصول الفول. 25% بيكون بقلب الصين، بس الصين بيستعملوه نفسهم، ما بيصدروا لبرا اي شيء. بقيه البلدان هي استراليا، انجلترا، كندا، هن اللي يعني بيزرعوا الفول وبيصدروه بكميات كبيره لبلاد العربيه وعده بلاد. هلا الفول نفسه بينزرع بحوالي 80 دوله حول العالم، وبياكلوه 80 دوله بياكلوه ب 80 طريقه واكثر. اوكي، اول شيء بالصين عندهم اكلات تبعيتهم، عندهم شاشوان ستايل فول مع جينجر. اوكي، باليابان بياخذوا الفول، هذا الفول بس الكبير مش الصغير، بيسلقوه وبعدين بيعملوا له فراينج، بيصير مثل بوتيتو تشيبس. لما بياخذوا بتروح على اي محل باليابان بتشوف انه وبيبيعوه بالسوبر ماركت فول تشيبس. اوكي، هي نفس الفوله مقليه ومحطوطه ساعتها بكل الاول ما تدخل على المطعم اللبناني بالبارز تبعهم وثينجز لايك ذس بيعطوك الفول هذا كتشيبس. هلا اذا رحنا على امريكا، طبعا عندنا جاليه حوالي 5 مليون عربي بامريكا، كل من جميع الجاليات، من لبناني لمصري لسوري لاردني فلسطيني، كل الجاليات بياكلون على طريقتهم ومنبيعهم نحن كل هالفول. طبعا الايطاليين بامريكا بياكلوهم بطريقتهم كمان، بس بياكلوا الفول الاخضر اكثر. اوكي، بالبرو لما كمان لقوا كتير بالاهرامات تبع البرو لقوا الفول كمان موجود، بيزرعوا احسن فول الكبير، هذا بينزرع كمان بسوريا الفول الكبير وبياكلوه كمان بفول. بالبرازيل عندهم يوم بعتقد نهار الجمعه، انا مره كنت بالبرازيل، عندهم نهار الجمعه بيعملوا بافيه بالاوتيلات كل انواع البينز، باللحمه بالخضره ب50 شغله، شيء بجنن كتير، very nice. هلا بانجلترا عم تصير اكثر واكثر اكل الفول هونيك، لان مثل ما قلت لك العالم عم تقلل اللحمه وتكتر الخضره، عم يكتشفوا مره ثانيه من جديد انه الفول وشو حسناته وثينجز لايك ذس.
بفرنسا انا كنت مره بفرنسا، كنت قاعد باوتيل وكانت المدام معي. قلت له للكونسيرج بليز فيك تعمل لنا حجز يعني بمطعم فيري نايس. رحنا على الاوتيل، رحنا على المطعم. واجا الويتر، قلنا له شو قال سبيشال اليوم سمك مع فول. طلعت فيني المدام هام قالت لي يا عمي جايبني من امريكا تطعمين فول بفرنسا بمطعم فرنسي؟ قلت له والله انا ما دخلني بس هذا الموجود. بيستعملوه كتير بفرنسا. مثل ما قلت لك ايطاليا عندهم اشياء كتير بيستعملوا الفول. حتى عندهم البيتزا بيطحنوا الفول الاخضر بيعملوه صوص بيحطوه على البيتزا. انت هذا مش لازم تجربه شي يوم ضروري. ويحطوا بعدين فوق الميت والخضره و things like this. في بعرف بعتقد مره انت قلت انه بسانتوريني انت رحت او بتحب سانتوريني، ما هيك؟ عندهم كمان سبيشال ديش بسانتوريني، فول مع بندوره وباذنجان. اوكي هذا سبيشالتي تبعهم. طبعا حكينا عن مصر، عن كل الطرق اللي بياكلوا فيها بمصر، والحمد لله بياكلوا فول كتير. السوداني بياكلوا فول كتير، من احسن الزبونات عندنا السودانيين الله يخلينا اياهم. بلبنان طبعا عندنا بتعرف عندك ابو شادي الله يخليه، وعندك الدنون، وعندك صح عندنا ستريت عندك فود سوسي، اللي هو عندك 20 واحد كل واحد عنده طريقته. السعوديين قلت لك بيحطوا فيه ميه بندوره، اوكي فريش توماتو وبندوره كمان، وعندهم سبايس تبعهم الخاصه. بالكويت والعراق بياكلوه مور اكثر كفريش. البجله هذه اللي عندك الكبيره، عندنا البجله بيحطوا شويه كمون وبياكلوه هنا عم يتفرجوا على التلفزيون. باليمن كمان عندهم their own recipe، وإيران بياكلوا كمان فول كتير. كيف how did you develop؟ كيف طورتوا 20 اكثر من 20 علبه فول؟ انه ما بتخيل بحياتي انا كنت فكرت بهذا الموضوع. يعني انا بعرف باخذ فول وانا بالبيت شو موجود، بزيد بندوره بزيد. يعني بكره رح نعمل، بكره خليكم على الساعه 2 او 3 بعد الظهر رح نطبخ انا ونيل، وير باك ان ذا كيتشن، رح نطبخ كتير فول. انا بفكر بجيب الاساسيه الفاضيه وانا بزيد لهم. طيب انتم كيف ركبتوهم خالصين؟ يعني واحد عايش وحده اليوم ما بقى في يقول انا ما بعرف اطبخ، ما بدي شيء، بتفتح علبه وبتاكل. لا اكون صريح معك، انا لما كان عندنا موزع بالسعوديه، لما كنت روح على كل بلد قل له كيف تاكلوا فول، ياخذني على البيت اللي خليني اورجيك. نجي على اللاب نعمل نفس الشيء. ما انا يعني روكت ساينس. سؤال مثل ما هو بالاخر. إيه؟ في ناس بتخاف من المعلبات، بيفكروا انه بروسيسد فود او معلبات شغله خطره ومنها منيحه. طمني. ليك حقيقة المعلبات أكتريتها ما فيها مواد حافظة. بيفكروا إنه فيها مواد حافظة، ما فيها مواد حافظة. نحن بنحط مواد صغيرة بسيطة جدا، أوكي يعني 1 part of a million، أوكي ما في أكتر، لأنه في كتير ريستريكت عليها مشان اللون يكون دل حلو. بس غير هيك ما بنحط يعني مثل المربى بلبنان، مثل المربى يعني بتحط شوية ستريك أسيد، شوية ليمون، شغلة يعني بتعبيه على السخن، وهذا اللي بيحفظه. ايه لا، واللي بيحفظوا اكثر ما انت حتطبخ العلبه كمان ساعه تحت ضغط قوي، حتشوفوا بكره كيف يطبخ. كايند اوف باسترايزيشن. ايه باسترايزيشن، خلص حتقتل. وبرجع بحدد من الاول انه جوا مش حديد. يعني الفول ما بيدق الحديد، ما بيدق المتل. لا فساعات بتتسكر كلها سوا سيراميك من جوا، ساعات بتتسكر يعني ما في شيء خطر، ما في شيء عكس ما الناس بتفكر. لا وبعدين لذة الفول انه لما بكون عم تزرع الفول بتكون منخلي الفول على النبته تبعه. يعني ما من نحصده، بدل على النبته اخضر، بعدين بيوبس على النبته نفسها. لما بيصير يابس 100% ساعتها بنقطفه. يعني ما امناه ومثل مثلا البزله، اوكي البزله بتقطفه وبعدين بتغسله بتنظفه وبتغليه وبعدين بتحطه بالعلبه وبعدين بيمشي الحال. ممكن تخسر شوي من الفيتامينز تبعه. الفول لا، الفول كل الفيتامينز مثل القمح، ايه تتركه تينشف بعدين يعني ما لعبنا بالفول ابدا. و100% دل كل النيوترينتس والفيتامينز دلوا فيه.
حطينا فوق شويه مي او حطينا فوق تابلات يعني. في كتير اسئله بس- تما نسيهم. باوروبا إيه. وين بيلاقوك؟ باوروبا اكثريه المحلات موجوده بانجلترا وفرنسا، اوكي. وتقريبا كل البلاد عم ياخذوا فول موجود. الموجود. إيه. في خلطه أنا- سريه؟ في خلطه سريه. شو هي السريه؟ سريه. انا مره كنت اسمها سريه. انا مره كنت بمصر، ها، وماشي بالهاي واي، ها، وبعد الحرب اكتوبر ما اعرف شو، ها، شفت الطريق انا كان في 2 لينز صارت 50 لين. قلت له يا عمي شو هيدي يا الطريق؟ قال لي هذا المطار السري. فهيك اسمها سريه. لسه سريه. but it's good. فؤاد 50 سنه خبره، اسمح لي، موجودين بكل هول. خبره خبره خبره، ستوريز، بارميد، ذا ستوري اوف فافا بينز. يعني معقول شي نهار نشوفهم، نقريهم، نحضرهم؟ انا يعني بيكون حلمي انه نتعاون مع بعض ونعمل كتاب مع بعض على قصة الفول، وين بينزرع، وين كيف بيتاكل حول العالم، ومنورجي انه مثل ما قلت لك في عندنا 80 دولة حول العالم بيزرعوا الفول وبياكلوا الفول بجوز بشي 100 طريقة. ان شاء الله بدنا نألف كتاب مع بعض ويكون كتاب حلو وكويس والعالم تقدر تنبسط، مش بس حقيقة لأن أكل طيبة جدا. ها؟ يعني ما في حدا أنا بطعميه فول لما بيقول لك واو this is very good. ها؟ اول دعايه انا بتذكرها كنت ولد، إيه. ما بقدر انساها، رح اروح هلا اجيب الايباد تحضركم اياها ونرجع نتذكرها مع بعضنا. كيف طلعت الفكره وكيف هالدعايه عملت ضجه ويمكن ما كلفت كثير، ما بعرف. خبرنا عن هالدعايه، رح اروح جيبها إيه. تنحضرها مع بعضنا. هيدي الدعاية نحن طبعا بدنا كنا نورجي إنه نحن هذا فول أمريكي، وفول بنفس الشيء. بتعرف مصر هن مشهورين أكثر شيء بالفول أكثر من لبنان طبعا مشهورين. جبنا 3 ممثلين من مصر ولبسناهم العباية تبع مصر وحطينا لهم الهات، الكاوبوي هات، على اساس انه هذا فول يعني مصري بس حقيقة هو فول امريكي. وغنوا غنية فول مش معقول وانا بحب الفول وهيك الاشياء، والحمد لله كانت يعني very very successful. وعملنا كامبين حواليها بكل، انا بتذكر بكل دبي بكل البلاد العربية. وهيدي واحدة من يعني الاشياء اللي نجحت قصة الفول حول البلاد العربية وبدأت تصير اكثر واكثر. وبعدين طبعا عملنا دعايات اكثر مع فيليب سكاف وعدة شركات كبيرة، وعملوا لنا دعايات كتير حلوة اللي حضروها كتير عالم بكل المحلات بالعالم. عم فتش عليها، ضروري نحضرها سوا. إيه. ما بعرف انا، هي يعني ذكريات طفولتي. ايه هول 4 عم بيغنوا عم تكبرني كتير هيك يا حبيبنا. لا عن جد شغله كتير كبيره. ايه الفول اليوم وين بينزرع؟ هلا بينزرع بالصين، 25% بينزرع بالصين، وبعدين البقيه بينزرع باستراليا، بكندا، بامريكا شوي، باوروبا، انجلترا والمحلات هذه. بينزرع طبعا بمصر بينزرع كتير، بالسودان بينزرع، بس ما عندهم كميه كافيه تاي لهم، لذلك بيشتروا كتير من استراليا وانجلترا. اوكي. لقيته؟ ما بعرف، ما لقيته. عن جديد. حدا عنده سؤال. خليني اخبركم انه بكره عم نصور المعمل. بكره لاول مره عم نصور المعمل هاو اتس ميد من اول لاخر. قبل ان الكاميرا تفوت رح نشوف ستيت اوف ذا ارت. خبرني شو عن المعمل. انترناشونالي يعتبر من يمكن اهم المعامل. خبرنا عنه وكيف انتم بتعملوا كل شيء. من اكبر المعامل اللي موجوده بالشرق الاوسط وبجوز بالعالم. عندنا عده خطوط كبيره، ويعني عندنا انتاج بعد اليوم لمليون علبه باليوم. مليون علبه باليوم فينا ننتج. بننتج نحن من المصنع الوحيد بعتقد اللي بنصنع العلب نحن نفسنا، بنصنع العلب من الاول. يعني بيجونا شيت
وهالعلب بيجوا التن الحديد بنجيبه من احسن محلات، يا اما من اليابان يا اما من المانيا. وبعدين بنصنعه هون وبنصنع التوب، بكره حتشوفون. وبعدين بنعمل كل البروسيسنج من اول للاخر. اوكي، شو عنا بعد اسئله؟ ايه دقيقه، بلشت قرب. بلشت قرب. شو فاس اذا ما لقيتها؟ مش موجوده، مش عارف كيف راحت، طارت. anyway نرجع نفتش عليها، نرجع نحطها بالفيديو اللي بعده. جريت. شو الحلم الاكبر؟ بدي ارجع اركز على الموضوع، ما حكينا بالموضوع كتير. اكلوا فول هن وطالعين على القمر. حمص. كيف صارت الفكره؟ انا كنت افكر، واحد من احلامي اكيد سمعنا عم بقول بعدة فيديوز انه شي نهار رح بيع حمص على القمر، نهار اللي ما بقى رح تساعنا الدنيا ورح نطلع نحط كيوسكيت على القمر ونعيش فوق. بدي اطلع بيع حمص، هيدا الحمص اللبناني، وهيدا حلم كتير كبير. خبرني شوي كيف صارت على السبيس ستيشن. هيدي مره كنا بمعرض واجى لعنا جماعه ناسا وقال فيك تعملوا لنا حمص بعلبه صغيره. قلنا لهم اوف كورس فينا نعمل لكم حمص بعلبه صغيره. عملنا لهم حمص ب 90 جرام. اوكي. وانا هلا كنت حاعطيك اياه بالاخر، بس حاعطيك اياه هلا. اوكي. كل مكان عندهم طلعنا مثل ما قلت لك، اعطينا هون 4 انواع من الحمص يطلعوه. عملنا سبايسي، عملنا بالبندوره، عملنا بالسيلنترو، عملنا بالجارليك. اوكي. هيدي هديه لك. واو او ماي جاد، تعقد. محطوطه لك انه نحن بنشكرك نايس من كل اللبنانيين حول العالم، كل العرب. واو امبرسيف. هيدي العلبه الوحيده اللي برات امريكا، في كتير منها بالفوق. هاي بس هيدي العلبه الوحيده اللي برات امريكا، هي اللي معك انت. بيوتيفول. اوكي. واو I love it. You deserve it. على بالسبيس ستيشن بيفتحوها بكلها بالمعلقه، بيبعت لك مسج انه ثانك يو وي لاف يور حمص. واو ما بيخلطها بشيء، ما بدها شيء. انا عم بتخيل حطيناها هيك، حطينا زيت عليها، طلع بزق. هيدي معموله بالبندوره، سان دراي توميتو. اوكي. نبعت لهم جارليك. اوكي. ونبعت لهم سبايسي، بيحبوا سبايسي. بياكلوا توم فوق بكل شيء بياكلوا، وبيشموا ريحه بعضهم توم. لا ما لها شم. لا بس واحده صغيره، بس إلها very very nice. So I hope you like it. This is a souvenir. Thank you so much. لأنك شو بتعمل للأكل اللبناني، يعني you deserve the best. Wow. Thank you. عبالي كفي ما عبالي خلص. فينا نزرع فول بلبنان؟ فيك تزرع فول بلبنان، بنزرع فول بلبنان طبعا. فينا نزرع كميات لدرجة شي نهار نشوف معمل كاليفورنيا جاردن بلبنان؟ والله بهيدا بدها دراسة تكون صادقة معك، لأن هيدا نحن عادة ليك الفول بينزرع سنة ايه سنة لا مع القمح. اوكي. لأنه الفول من أحسن الأشياء تزرعها مشان تطور التربة. هي بيسموها سويل بيلدر، لأن بتعرف قديش كمية الفول، يعني العنقود الفول سميك، كله فيتامينز وكله مينرال وكله بيغذي الأرض، بيغذي الأرض، نيتروجين، وهذا يعني كل الحياة. يعني نحن بعد الأيام ناخذ الفول بتحطه بقلب الأرض. اوكي. بتحطه بقلب الأرض مشان تطور التربة. اوكي. وتصير تربة غنية، وحتى تقدر تعطيك. فينا ننصح الناس اللي عم تزرع اليوم بلبنان بين زرعة وزرعة، يعني بين موسم وموسم، يعني طبعا. خلصت في بندورة بده يغير للخيار، بده يعمل شيء تاني، في أحسن شيء ممكن يعمله هو يزرع الفول بلا ما يضطر يرش، بلا ما يضطر يزيد. ما هو المشكلة إنه لما بترش كتير عم تقتل التربة، مثل كأنه واحد عم ياخد دواء. اوكي. هلا أنا عندي وجع بظهري بعض الأيام، باخد حبة بزبط دغري، بس شو عم تعمل جوا ببطني؟ عم تقتله. مزبوط ولا لا؟ اوكي. نفس الشيء بالتربة، إذا بدك دائما تحط فيها كيمياء وكيمياء وكيمياء. اوكي. هلا اليوم تطلع لك موسم كتير حلو، طب بعدين انا برمت هيك وشفت كاميرا بوجهي فنقزت سوري. كيف صارت هو ما بعرف. فول فريش او بالعلبه زاد الطعمه؟
لا ليك انا مثل ما قلت لك اثنين طيبين واثنين عندهم نفس الشيء. اوكي، لان حبه الفول خليناها نحن على امه. اوكي، تنشف، كل الفيتامينز دلت موجوده، نحن اخذناها حطيناها نقعناها نفس الشيء مثل ما بتعملها بالبيت، حطيناها بالعلبه، حطيناها لصوص، سكرناها بس وطبخنا لك اياها حتى تقدر تفتحها ب3 دقائق وتاكل وتنبسط بس. فؤاد العبد من طرابلس لبناني، اخر مسج لكل اللي عم يحضرونا بالعالم، والمينلي واكثر شيء واهم شيء هاللبنانيه يلي في منهم يمكن بلبنان، في منهم مشتاقين لبلدهم، في منهم نسيوا بلدهم. فؤاد لبناني بلش حياة جديد وصار له اكثر من 50 سنه برات لبنان. شو بتقول ل 16 مليون لبناني بالعالم؟ في صاروا 400 شخص عم بيحضرونا، انا مش مصدق وكتير مبسوط. انا ليك بقول لك نحن صرنا اللبنانيين 170 سنه برات، يعني بدانا السفر من لبنان من 170 سنه لامريكا. هلا بجوز لامريكا اللاتينيه اكثر. اللبناني والعربي يعني ما فينا نقول، وكل يعني اوروبيين وكل العالم لما بتروح امريكا بينجحوا. اوكي، وانا بشوف عالم كتير بامريكا ناجحين كتير وعطوا كتير للعالم. يعني من يعني احسن دكاتره يعني بعتقد بالعالم تشوفها بامريكا اصلا لبناني. يعني دكتور دباجي تبع الاول واحد عمل قلب، عندنا دكتور عايشي من الشمال فيري براود. هو صار تحكوا كلكم عن الشمال تجي الضحكه يا اخي الشمال يا اخي، لانه في شيء عم مسأل في شيء، يا اما المي يا اما زيت زيتون، والله ما بعرف. اوكي، بس شو بيعملوا سبيسيال؟ هو الرئيس الجيت بروبلشن لابوراتوري اللي طلع الروفر للمريخ وحكى مع البريزيدنت لايف. يعني بكل مجال بامريكا او بالعالم بتشوف لبناني ناجح. اوكي، يعني اكثر مثل واحد داني توماس، قديش عطى هذا، كان يضحك الامريكان لما كان عنده شو. اوكي، اتس كوميديان. بس بعدين شو عمل مستشفيات للاولاد مشان الكانسر ببلاش بكل، يعني بامريكا بلبنان بمحلات تانية. ما في جبران خليل جبران. يعني عندك جامعات، يعني انا مره كنت بواشنطن وتعرفت على 4 4 ستار جنرالز، 4 يعني ضال ماسكين البنتاغون، كلهم من اصل لبناني. اخر واحد ابي زيد اذا بتتذكر، ما كان يعني مش 10 سنين وجا على لبنان. ما في شيء مجال، يعني انا يعني اللبنانيين لما بيتركوا بينجحوا. يعني انا مره صدقني كنت بهايتي، هيدي افقر بلد بالعالم، وانا ما بنسى الليله لانه ما نمت، لانه ما كان عندهم اوتيل. واحد اسمه رولاند اكرا كنت عم بشتري منه مانجو. شو مانجو؟ مانجا. اوكي. طلع لبناني، اصله لبناني وبحب لبنان، بس ما انا بحياتي من رايح على لبنان. بعدين بالليل اخذني عوان على كلب لبناني، يعني بأفقر بلد بالعالم عاملين كلب لبناني وعندهم حمص وفول وما اعرف شو. يعني بالمكسيك كمان عندهم اكبر جاليه واغنى رجل بالعالم كمان موجود. يعني بتروح على البرازيل، بتروح اي محل بالعالم تشوفهم ناجحين. بامريكا بينجحوا، برا يعني، وان شاء الله لبنان يعني بيفتح لهم المجال تا يقدروا يرجعوا، او الجيل الجديد. يعني انا مبسوط بالجيل الجديد، لانه هلا عم شوف مثلا حضرت لك حلقه فتاة يعني لذيذه جدا، انجينير اجريكلتشر انجينير عم تزرع بندوره فانتاستيك، عم تزرعوا اورجانيك. يعني العقليه بهالجيل الجديد فيري نايس. انا ام كثير براود اوف ذم، وبشوف انه يا عمي في عندنا مجال كتير لننجح ولنطور. لان بدل مثلا ما هي عم تعمل بجوز 5 طن برودكشن بالايكر، ممكن تصير 100 طن اذا عندنا ميثود وعندها سبورت وقدرت تورجي للعالم حقيقه عندنا اورجانيك ومش تجليد. يعني اورجانيك تقدر تبيعه، بدل ما تبيعه بنص دولار بتبيعه $3 بس تقدر تصدره لبرا. الاستسلام ممنوع. سوري، الاستسلام ممنوع. لا ما لازم يستسلم، ما بتقدر، لانه لازم دائما دل جاهد ان كان بلبنان او حتى اذا تفتح الواحد بيسافر. يا اخي. وبعدين الاكل اللبناني قديش صار مشهور بالعالم، يعني ما في محل بتروح
الا ما بتلاقي مطعم لبناني ناجح. انجلترا بتروح على، رحت انت على انجلترا على ايدجوارد رود، كم واحد عنده محلات لبناني شاورما، كله 100 واحد. ها عندك بتروح على فرنسا كمان مشهورين، بدبي مشهورين. هون غسان حلاب عنده مطاعم كتير كتير رح نعمل فيديو معه اليوم عشية ان شاء الله. وانا لإلي انا ماي هيرو ام شريف، يعني هيدي كمان عم تطلع لبرا، بس عملت يعني مجال، يعني طورت المطعم اللبناني بشكل بجنن. يعني انا حابب اتعرف على الست يوم نيجي على لبنان مع بعض ان شاء الله. بس المطعم اللبناني له مستقبل بجنن، اوكي، مش بس بلبنان، بالعالم كله، لانه بدهم اكل هيك، يعني بدهم اكل صحي، فريش صحي وفيجيتيريان وفيجن. وليك شو عملنا بايتم واحد، حمص $1 بليون بمنطقه واحده. ايماجن اذا عملت لهم بكره الزعتر وكذا، يعني فانتاستيك. انا كتير مبسوط بالمستقبل. وانا يعني الحمد لله ساعدنا، فتحنا لاب اسمه انوفيشن لاب بالLAU بالجامعه اللبنانيه الامريكيه. وهذا الانوفيشن لاب مشان النيو ستودنت يخترعوا اشياء، اوكي، لان حل يعني نحن عندنا قديش، عندنا 200 صف لبناني، بس بالسوبر ماركت ما بتشوف قليل. بدي انا لما جاي على بالي كوسب لبن، متشكرين يعني على الكوسب لبن، جاب لي كوسب لبن من لبنان، اوكي، قلت له امي ما عملت لي اياها. بدي انا شيء يوم من الايام، بس مقصرين ما جبنا لك ورق عنب هالمره. مرة الجاي يلا معلش مسامحك فيها، مروا عند الياس بزبناها مره ثانيه. بس انه الحقيقه بدي انا يوم من الايام يجي وقت بدي كوسب لبن وعلى السوبر ماركت خلص مخلص. انا مره كنت بالبرازيل وشفت عندهم باكجينج والله بيعقد من 40 سنه للاكل اللبناني، لحديت هلا ما وصلنا له نحن هون. 40 سنه لحديت هلا ما وصلنا له. عندنا مجال كبير، وانا بتامل انه هالجيل الجديد يطلع يطور الاكل تبعنا ويحسنه. ونحن اشتغلنا على فول وعملنا الحمد لله بزنس كبير، وحمص نتكبر كتير. ايماجن قديش عندنا 99 ايتم ابيتايزر، وقديش عندنا طبخ يلي لسه ما وصلنا له. بس الحمد لله في وقت كتير، ان شاء الله خير. بس متشكرين كتير. ميرسي على وقتك، ميرسي على ثقتك، ميرسي على محبتك. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا الانترفيو، ان شاء الله تكونوا تعلمتوا شيء جديد اليوم. نحن 450 شخص عم نحضر كلنا مع بعضنا. ثانك يو اجين. هيدي هديه رح تحطها بالمكتب على العالي حد محل ما بقعد اول ما مكتب يرجع يزبط من بعد يعني اللي صار ببيروت. ونحن ضلوا معنا لان عنا كتير بعد قعدات. عنا على الساعه 6 طبخ اليوم بمطعم لبناني. بكره عنا فول داي بالمعمل، رح تشوفوا هيدي العلبه كيف تنعمل from A to Z. وبعدين انا ونال بالمطبخ رح نخترع يمكن ريسبيز جديد، يمكن على اشياء جديده، او يمكن تقلنا لا طريقتنا غلط. رح نعمل بالفول عده اشياء كتير لذيذه. وبرمتنا بدبي بتكفي من احلى بلد بالعالم لاحلى شعب بالدنيا. وان شاء الله بنلاقي اكثر سكسس ستوريز لبنانيه مع بعض. يلا ثانك يو سو ماتش. ثانك يو حبيبي، شكرا كثير. ثانك يو.